اخويا خبعني الله يرحمك الوالدين، الا شدني واحد خونا راه غيقتلني. كيفاش؟ وقول لي علاش غادي يقتلك؟ ودابا اخويا غير خبعني، فاش غيدوز غنقول لك كلشي. يلا دخل دخل الطوموبيل، نعس نعس. والله يحفظك اخويا. دخل نعس. اخويا باش شي حد واحد هنا تيسبق. ما شفت واحد اخويا غادي كيسبق، ولكن قول لي ياك لاباس، شنو دالك؟ اخويا راه سفرنا واحد الصندوقه عامرة فلوس. كيفاش صندوقه عامرة فلوس؟ وشحال تكون فيها كاع؟ خويا وراه فتح لي الطوموبيل والصندوقه راه عامرة دولار. كيفاش ديك الصندوقه عامرة دولار؟ وعرفت اخويا راه داز من هنا قبيلة طاير. وسبق اخويا سبق. داز من هنا اخويا. وسبق سبق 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 اصاحبي، الحق بيه سبق. وخرج اخويا خرج خرج خرج. وانت داير هاك دراسك وجاي مخبي علينا في الطوموبيل ديالي، وقول لي شنو عندك في ديك الصندوقه؟ ما كاين والو اصاحبي، راه ما كاين حتى حاجة في هاد الصندوقه. انت واحد الكذاب، السيد قالك شفرتي له الصندوقه عامرة دولار عامرة اورو. راه نشوف. لا ما تشوف ما والو، ولكن ها هي عامرة دولار. عرفتي شنو غدير اخويا؟ وانت ما عندك ما دير بهاد الدولار، الا شدوك غيصيفطوك للحبس وتبيعها لي هكا. وماشي مشكل، بغيتي تشريها من عندي نبيع حالك. يلا اخويا قول لي شحال تما. واش شفتي هاد الصندوقه هادي وراه عامرة دولار، تهلا فيا وسير الله يعاونك. ما قلتي عيب اخويا. وشوف وغادي نعطيك اللي عندي، واحد 1000 درهم هنايا وواحد 100 درهم زايدة، وسير اخويا الله يعاونك. طلق ديك الصندوقه اللي هنايا. انت سير الله يعاونك، راني بعتها لك باقل ثمن غير حيت مدبر عليها. يلا تهلا. والله الا همزه هذه دبرت عليها باقل ثمن. وشحال ديال الدولار وشحال ديال الاورو؟ يا بسم الله، الله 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 الله. والاورو والدولار خيص لك شوط الحرام وبيع لي غير الوراق. امنت ياك ما نصبوا عليا ولاد الحرام، الدولة 40000 ريال هي اللي عندنا. امنت. وفين اخويا عمر؟ هاك هي 500 درهم، وهذاك خونا غيزنا له الشغل، واحد 50 درهم هي مازال عندي تنعطيها لك. ولا اني خدمة فينا هذه اخي زهير، ولا كانت شي حاجة ثاني عليا. يلا صافي كون هاني.